قالت لك خسرتي في معركة ايناس وموزو. روح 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 روح. وفاز حبهم وانا اللي زوجتهم. الله يعطيك ال cancer ان شاء الله بربي في هذاك الصبع. وانا اللي زوجتهم، واش من المعركة اللي خسرتها؟ شكون اللي كانت تشهر وهي خارجه تقولوا يا العرس يا العرس؟ هذيك اختك اللي كانت خارجه ولا انت اللي كنتي تضربي عليه فيها؟ قولي اش هذه المعركة الخاسره؟ انا فايزه في كل الحالتين. انا يتزوج انا فايزه، ما يتزوجش انا فايزه. قالت لك خاسرتي المعركة وانا اللي زوجتها. المعركة وحنا في شهرين نضربوا عليها في الطابله ودايرين عليها اللايفات وجايبين جد باباه وجابدين الشلة وخرايب الشلة وجبنا الفضائح تاعهم، يا تتزوج يا تتزوج. وتواصلنا مع رئيس الفيدرالية تاع اللاجئين، اخويا هذا لازم يتزوج، وانت تقولي لي خسرتي المعركة. تاع المعركة اللي خسرتها؟ الله ينعل والي. قولي بالسيف عليه يتزوج.